في الوقت اللي مسؤولي الكره الافريقيه كيأكدوا تفوق المغرب في جميع المعايير لاستضافه كاس افريقيا، والمدربين ولاعبي المنتخبات كيناقشوا المواجهات اللي كتسناهم في المسابقه بعد القرعه، الاعلام الجزائري في العالم الاخر كينشر بوستات على كان المغرب بلا شعار رسمي للبطوله، واكثر من هكا كيحاول ينسب ليه الموروث الثقافي الزليج اللي معروف انه جزء لا يتجزأ من الهويه المغربيه، وهذا الشيء في برامجهم التلفزيونيه. والحقيقه انه لا برنامج تلفزيوني ولا مقال او منشور في مواقع التواصل غيقدر يبدل الحقائق التاريخيه. تركيز الاعلام الجزائري على المغرب خلاهم ينساو منتخبهم اللي عانى من العديد من الانتكاسات في اخر السنوات، ابرزهم الاقصاء من تصفيات كاس العالم قطر 2022 بهدف ايكامبي القاتل، الماتش اللي باقي الجماهير الجزائريه كتسناه يتعاود بعد ما وهمهم الاعلام الجزائري انه غيتعاود، بالاضافه لاقصاء من دور المجموعات في اخر النسخ كاس افريقيا الكاميرون 2021 والكوت ديفوار 2023 وغيرهم الكثير من خيبات الامل سواء مع الفرق المحليه او الفئات السنيه للمنتخب الجزائري. المنتخب الجزائري طاح في المجموعه الخامسه مع كل من بوركينا فاسو، غينيا الاستوائيه والسودان. في الاخير شنو هي الرساله اللي تقدر توجهها للجيران قبل الكان؟